نبدا قولي كيف كافة البشر، باسم رحيم الرحمن خالق كل شي مزيان، وصلت على النبي العامر وجهه بضياء الجنان، وصحابه في كل زمان. يا بنت السلطان انا خديم وانت صاحبك مشان، بيني وبينك بيبان، زهرة دفلة في الكون قايمة، زينك شحال يبان، مرارو عد بشبان. مصارك كله فواحة بالعطار ولباسك كله الوان، تبتيني بعلان فقري رسمو لذاك الزهر، كيف بلغك في مكان كله جندو جدران. السلام عليكم حبيباتي، كيف الحال؟ نتمنىكم تكونوا كلكم مزيان، كلكم بخير ان شاء الله كما ديما يا ربي. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على القناة. واليوم اختاريت ندير لكم واحد الطويجين معلك لذة يا سلام. غنبدا بالمقادير اول حاجة، ومن بعد نعاود لكم شي شوية على هاد الطويجين هذا وكيفاش درتو. المهم انا عندي هنايا بيبي، هذا ماشي دجاج، هذا بيبي. درت اول حاجة بحال اللي غتردي عادي، درت شوية ديال زيت الزيتون، درت قزبور ومعدنوس والثومه والبصله، شحرت فيهم هذاك البيبي ديالي، ودرت العطريه، درت سكينجبير، قزبور يابس مدقوق، هذا ضروري في الاطباق ديالي كنديرو، sinon راه ما كيجينيش الماكلة. non بصح كيعطي واحد اللذة زعما مغايرة للاطباق. درت كذلك ابزار، ودرت شوية ديال القرفه، ودرت واحد النجيمه، خليتهم حتى تشحروا واحد شوية، ودرت كما شفتوا الزعفران حر، درتو في شي شوية في كاس ديال الماء وخليته واحد شوية، ومن بعد خويته على البيبي. هذا اللي عندي هنايا شفتو توت مجفف، غادي تلقاوه بطبيعة الحال في المحلات التجارية. بالنسبة للناس اللي في اسبانيا غتلقاوه في ميركادونا، كاش خديتو انا من ميركادونا، arándano seco، كاين مع الصوالح ديال les fruits secs. ما تصوروش كيفاش كيجي يا البنات مع هكذا مع في الطويجين. خصوصا انا جربته جوج المرات مع ال pavo، وقلت هاد الاكلة اللي اختارت خاصني نشاركها معكم. ما يمكنش ما تذوقوهاش، عرفتي راه جا غزال بنين بنين ما تشبعوش منه. من بعد خديت واحد الكاسرولة، درت فيها شوية ديال الماء حتى غلا، وخديت الكرموس، كرموس يكون صغير من الاحسن، كرموس ناشف بطبيعة الحال، حتى هو خديته. بالنسبة للناس اللي في اسبانيا خديته من الميركادونا، كيتباع في ميركادونا، خصوصا دابا النبيضات راه جايبين هاد الشيء les fruits secs وهاد الشريحة حتى البرقوق سميتو المشماش مجفف، كلشي غتلقاوه. المهم درت تما كاينه شوية ديال العسل واحد النجيمه، وخليت داك الكرموس غادي يغلى شي شوية بحال اللي غادي ديري البرقوق، ولكن ما تخليش حتى يتعسل بزاف، غير واحد شوية يرطب ويطيب شي شوية ونحيدوه. صافي الطنجره ديالي سديت عليها. انا درت معاها واحد 3 ديال الحبات ديال البطاطا. الا ما بغيتوش ديروا البطاطا ما ديروهاش، انا ضروري درت البطاطا لحقاش وليدات ضروري كتعجبهم. مؤخرا ولاو كيحماقوا على المرقه، ما عرفتش علاش كتعجبهم المرقه، جاتهم على المرقه. المهم انا حاولت نبقى كل مرة ننوع بدوك الحويجات اللي كان نخضر بهم، ولكن ما نقولش لكم ديك البطيطه راه جات غزاله، جات بنينه، حتى حنا كليناها، جات معسله وجات فيها واحد المذاق مع داك التوت ومع الكرموس، و داك la sauce اللي طلق الكرموس، داك la sauce المعسل، خويتو شوية من الفوق وجا لذيذ. ان شاء الله تجربوها وغادي تعجبكم. انا هنايا حاولت نزوق بالكركاع، بغيتو ديروا نتوما يا كركاع ديروا اللوز، ولا ما ديروا حتى شي حاجة ماشي مشكل، انا غير كان عندي وجاتني على هواية وحطيتهم من الفوق. المهم هذا هو الطويجين ديالنا. انا رافقته بالروز، الروز بيض عادي، سلقت الروز في الماء عادي ورافقته به، وهذا هو الغديوه ديالنا. كنتمنى تكون عجباتكم، ما تنساوش لي ال like وال partage وتعليق زوين الى عجبكم الفيديو، والى فيديو اخر ان شاء الله. لاباس ايدي يا لاباس، لاباس الحب والهوى معذب شي ناس. اوليدي ايلي يا وليدي يا وليدي، وصبرتي ما كبرتي.